كتير زاكية كتير زاكية. فأنا هلا أشوف إنه بقدر أوصل شوي يعني للي بتعملها أمي، وشيرو كمان كتير بيحبها. وطبعا شيرو طبعا راح أحط شو؟ لمساتي. Of course. شو هي لمستك يعني بهالطبخة؟ لسه ما بعرف. شو هي لمستك؟ لسه ما، بس أنا بعرف إني ححط لمساتي، بس شو هم بالضبط ما بعرف. اسمعوا، من اطيب الطبخات. هلا انا اكثر شيء بحط طبخات اللبن، بعد طبخات اللبن بيجي طبخات المرأة الحمراء. وجنبيها مخلل، ورز اهم شيء. بصل اخضر، اهم شيء رز يعني، صح؟ زيتون، رز لكان. Okay، so شو اسم طبخة اليوم؟ اسمها خلطة الخضار بصلصة البندورة. لا، نحن شو بنقول لها؟ حياكم الله ومرحبا. في بطاطا، صح؟ هلا في ناس بحطوا بطاطا، ناس لا، انا رح احط بطاطا. Okay، معناتها بتصير اسمها مرقة بطاطا. مرقة بطاطا؟ مرقة بطاطا هي بطاطا بمرقة حمراء جنبها رز، هيك بنقولها مرقة بطاطا. بس تعرف انه في بالكردي بنقول لها اغنية بطاطا. بس تعرف انت انه في طبخة تانية للبطاطا بتكون مرقتها مو بندورة؟ اه بعرفها، ما بحبها. عرفتها؟ بعرفها. بس يعني عملتوها مرة. اللي بيكون لا زاكية. بطاطا بمي حبيبي. لا مو مي، بطاطا مية بمي. الدجاج او اللحمة هي مو مي اولا، وبكون في عليها كزبرة وثوم وليمون هيك مطفية فيهم، والبطاطا مقلية بتشهي. اسمعوا، احكي ولا لا؟ لا لا. طيب. وتقولوا هيك ما نفس الشيء هي. لا. بلا بطاطا بمي. لا. لا شهد عمري نفسها، صح؟ المهم هلا مية لحمة، مية دجاج، عرفت؟ المهم خلينا دا احكي لكم. شهودة شو كانت تقول لي؟ مرة اجت لعنا كنا عم نعمل الشيخ المحشي بالاردن والشام بيعملوه بلبن، نحن ما بنعمله بلبن، يعني بس نسلق الشيخ المحشي بالمي. يا حكيت لهم السر، كنت بششهم اياه. بتعملوه بالمي؟ شلون؟ بالمي؟ شلون هلا عم تقول لي بيعملوا البطاطا مرقة مي، شو مية لحمة او دجاج؟ لا شيخ المحشي احسن نعمله. لا هي كانت غريبة علي، يعني أول مرة بشوف لا، كوسة مش باللبن. بس ما انت ما عديتيها بس هيك انه غريبة، انه كيف كوسة بتنعمل بمي؟ نفس أول مرة البطاطا بتعملوها بشوفها. بالمي. هلا نفسها ولا لا؟ ما بعرف إذا أنتم كوسة المحشي بتحطوها بمية لحمة ودجاج ولا بمية السلق. نحن شو بنعمل guys؟ بحلب، ما بالشام والمناطق الثانية ما بعرف، بس بحلب يعني دائما لما بنعمل شيخ المحشي اول شيء بنقلي اللحمة مع هذا مع البقدونس، بعدين بنقلي الكوسايات، بعدين بنحشي اللحمة بالكوسه، بعدين بنحطهم بالمي ينسلقوا، فلما بدنا ناكل بنطلعهم من المي بنصبهم بصحن جنب الرز. بس بعدين صرت احبها، اعترف. بلا. Okay، مهم ليش اليوم مبين بدنا زي كأنك كذاب، زي كأنه انا بتسلك لي انه انا بلا؟ مش مرة قلت لك انا زاكية لما جربتها؟ يعني بعد كذا مرة، بس شفتي؟ بعد كذا مرة لما جربتها مش حكيت لك زاكية؟ بلا. طب ليك بتبين زي كأنه صاحبي اللي بسلك لي لما اكذب؟ نسيت لما قلتي هيك. يعني لساتك بتكذب، بتقول لي وانت مو متذكر اصلا. امبارح عملت لي معكرونه. ضايل صحن. يا ريت. يعني سخن لك يا ريت تصير طبخة. يا ريت لساتني جوعان، امبارح اكلت 3 صحون معكرونه، وقبل امبارح اللي قبله كمان عملت لي معكرونه طلبي طبعا، كمان اكلت 3 صحون. احكي لهم ليش كل يوم بعمل لك معكرونه؟ لانه كثير شاطرة، لانه يعني لا مو انا مو قصدي عشان تعطيني طلب، عشان عشان انت بتحبها، عشان هيك بتضل تعطيني انت جبت. لا لا ما بتضل طعم معكرونه، انا لاحظتي عرفت شو احكي على طلبي، طبعا على طلبي، عرفتي كيف؟ شاطر شاطر. المهم okay، المهم جهزنا اول شيء عنا البطاطا قليتها، فيكم تحطوها بال air fryer هيك الطباخين بيحبوا الريلات، فيكم تحطوها بس بالزيت اطيب. طبعا. بعدين قاعد اعمل حالي شيف. بعدين في عنا البقدونس، الثوم، وشوية بصل. اعطيني شو هاد؟ بازلاء وجزر، شوية شعرية طبعا مشان شو كمان؟ خلصت؟ لا اعطيني. اعطيني في واحد صغير. اعطيني بسرعة. لا بدي احطه بواحد صغير. بدي اروح، بدي يروح mood الشيف، بدي يروح. راح الشيف، راح الشيف. okay راح الشيف. الله معه. الشيف راح. الله معه، الله معك حبيبي، يلا. انا مش عارف ايه امبارح على المباريات. okay. نعمل اللحمة. بعدين شفنا الارجنتين والنشامه، يا الله يا الله يا هاي الله. ما كنت قوية. حظ اوفر اطلع مطبخي. المرة اطلع اطلع القادمة. مطبخي. لا لا بس هون والله بس. رجال، اقسم بالله رجال. اول جول على الارجنتين مين جابه؟ مين؟ شو؟ اول جول على الارجنتين كاس العالم هاد مين جابه؟ الأردن. برافو. بس الكرات الثابتة مشكلتكم يا جماعة، اكيد 8 جوال 6 منهم كرات. زرع الزوج جهاز. والله حرام، والله حرام. في عنا شوية لحمة مفرومة، رز منقوع. مش منقوع يعني فوق مود الأردن. شكرا الله. وهذا الأردن أردننا وأغلى من الروح ترابه، الله الوطن قايدنا. اليوم اظن لازم اروح على الجيم يا قلبي. okay. لانه guys ظهري مقروف صار لي. تذكروا الوقعة وقعتها بالاردن من 3 سنين؟ هلا طلعت بعد 3 سنين، طلعت ظهري. انت يعني- رحنا على المستشفى قبل يومين ثلاثة. من 3 ايام رحت عملت MRI رنين مغناطيسي. صور رنين. اول شيء عملت X-ray قبل ما اروح على المشفى، بعدين دكتور قال لي لا لازم تروح على المشفى ضروري، رحت عملت رنين مغناطيسي MRI. اوه. سلامتك حبيبي، قلبك شر. قد ما هو موجوع. Anyways. عندك اخبار كثير انت، وسنابك بسلم عليك بقول لك hi شيرو، شو رايك تيجي تسولف معنا بدل ما انت جاي على حضر سناب لكم شات؟ سفرات وفعاليات اسبوعين، بعد اسبوعين. okay عنا لحمة. حكيت شو عنا، خلص يلا next. وعنا اذا لحمة. لحمة مفرومة بقدونس. هذا صغير، بدنا واحد اكبر. حبيبي كان كبير، حطيناه بالصغير، قلتي هذا صغير بدنا واحد اكبر يعني. ما هو يعني يا هيك يا هيك وسط. خلص منيح منيح. بدي احط البصل والاشياء ما بوسع نعجنها. طب رجعي على الكبيرة. طيب يلا بس خليني اغسل. okay نيجي للكلام العنجدي. شو نيجي للكلام العنجدي هاي؟ okay نبلش هلا نعمل اللحمة. رح احط، رجعنا للكبير عشان ما في وسط. هاي لحمة مفرومة، وكمان رح نحط بقدونس، بس هيك بكفي لانه اللحمة مش كتيرة اصلا. okay نحط بصل كمان شوي، ولا كلها؟ هاي دايما حيرتي. خلص نخلي، خلص نحطها كلها. رح احط توم، توم كتير، رح احط نصه كمان شوي هيك. خلي السطر مستقيم وهيك. okay وشو كمان رح احط؟ رح احط هلا شيرو. شو قلت لك بدك تساعدني؟ طبعا. okay خلاص okay كمل شغلك مش مشكلة. اعطيني بوتو، اعطيني مقص. okay رح نحط بهارات. هاي البهارات يعني كتير زاكية، خدوا screenshot وجربوها بتشهي. حط بهارات تقريبا نص معلقة، وهاي هيك عشاني، هاي عشان شيرو. نحط فلفل اسود. تن تن كتير، لا مو كتير، اللحمة بتحب الفلفل الاسود حتى قليل اصلا. وطبعا تعرفوني بحب الاكل الحار، فرح احط هدول بس كتير حارين هم يعني، بس بحطهم وهيك بتكون خلصت. رح احط بس شوي كمان بندورة، معلقة تقريبا هيك، وهيك بتكون خلصت الكفتة. رح اعملها كفتة يعني مع هذا، مش مو لحمة راس عصفور ولا مفرومة عادية، لا هيك. واخر اشي رح احط ملح. بحب انه عندي كل اشي على التقدير يعني بقدر هيك. انا بحط ملح شوي، بحس حالي عشان لما نيجي ناكل اذا بدها ملح بنملح، بس اذا مالحة بصير الوضع اصعب. هيك صارت الكفتة جاهزة. هلا شو رح نعمل؟ بس بدها عجن اكتر، بدي شوية زيت زيتون هيك. هيك شوي. ونخلط، اعجنها منيح. ريحتها طيبة. هلا ايش رح اعمل بعد ما عجنتها والمكونات اختلطت ببعضها البعض؟ ان شاء الله موبايلي ما يطفي. راح اعملها كرات صغيرة زي هيك واكورها هيك زي هيك. زرع الزوج جه. هيك صارت عنا اللحمة. وهلا راح انزلها شوي شوي زيت، يعني يا دوب تنجر. طبخت اللحمة ولا لسه؟ لا لسه. طب كبيرة. شايفة أحلاها؟ لا بتخربطوا. حقصفهم هيك، امسكي على السريع على السريع. وايش هلا بحكي مع عشان طابخة، عمر اخوي بيحكي معنا هلا عن السمك. طب انه ناكل سمك هلا، وامتى بناكل طبخة؟ بكره. لا مو بكره، بالليل دايما بحكي لي جوعان. بالليل بالليل صح. فهلا رح اروح اكل سمك وبعدين بطبقها، يعني هلا خلص بقلي اللحمة كل اشي جاهز، بس بطبقها تطبيق، عرفت؟ لما تقول لي جوعان خلص في طبخ، لا توصي شيء من بس برا. بطبقهم. لا توصي شيء من برا، صح؟ صح شاطر. هيك لك هيك طيب كثير. شرب بصيروا فوق بعض. بمزح بمزح. هيك. فشو رأيك شيرو، أعمل الرز هلا ولا لا؟ أخليه؟ لا بالليل. يعني هلا بس هيك أجهز الأشياء. يا okay، هون حطينا توم، سنين توم وشوي فلفل حار. وهلا رح نحط بهارات. هحط 7 بهارات شوي، احط بابريكا، فلفل اسود، شوي كمان بهارات 7. وراح نخلي البهارات مع الزيت والثوم يتقلبوا. هلا رح نحط الجزر والبازيلا ونقليهم. هلا رح نحط الملح، نحط لنا كمان شوي. هلا رح نحط الملح، نحط لنا كمان شوي. هلا رح نحط الملح، احط معجون بندورة، احط بدنا كمان شوي، احط كمان شوي، نخليه يتحمر. نحط مي؟ بلا. وبعدين هلا رح احط البطاطا. رح نحط اللحمة. مي. شوية شطة. نحط شوية شطة. يامي. بدنا نحط ماجي، بس أنا خلص أكلت كتير زيت ولحمة وهيك. لا كذابة، أنا بدها تحط ماجي لأنه ما عنا وما دخلت وصيت تستنى. أهم شيء المصداقية يعني. الرز حطيت شوي زبدة وشوي زيت زيتون. رح أحط هلا شعرية. تمام ولا خلص؟ شعرية كتير؟ هون في عنا البطاطا هذا. هون نستنى لبين ما يصير لون الشعرية بني ذهبي، صح؟ ذهبي. ذهبي. هذا بس نحطه. yes. حمصت الشعرية، هلا رح نحط الرز. guys ريحة هاي بتشهي، طلعوا اصلا شكلها بشهي. حمصت الشعرية، هلا رح نحطها بدها معلقة كبيرة. هاي معلقة. هاي عشانها. خلص خلص يا حبيبي، لا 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 لا. شوي والله شوي، هاد والله شوي. هيك. ايوه خلص.